شلونكم؟ شخباركم؟ وياكم فاطمة أو فطوم. طبعا اسفة على القطعة اللي استمرت يمكن 4 اشهر او اكثر، بس تعرفون محرم وهمين موبايلي عطل، فاشتريت موبايل جديد ويب هسه رجعت لكم وبقوة همية. ومثل ما قريتوا بالعنوان، yes، ردة فعل على تشبيكات الأجانب. yep، حضروا نفسكم للصدمات. يلا، بسم الله الرحمن الرحيم، أشهد أن لا إله إلا الله. أول تشبيكة. No no، please، بعدنا بالبداية، please، بعدنا بالبداية. تعوقت من ال cringe، تعوقت من التشبيكة الخايسة، تعوقت من التصميم، تعوقت من الصوت. اللي تشوف هذا الفيديو، please اطلب لي الإسعاف حالا. التشبيكة رقم 2. آسفة بس مضطرة، ما عندي محتوى. الاثنين، يعني العرب والأجانب والسويد والفضائيين، مصرين على تشبيكهم. هذول الاثنين ما حد يحب الثاني، شئتم أم أبيتم. بالفيلم لما شينوبو ماتت، غيو ما انطى أي ردة فعل، وكأنه مو فارقة وياه انه ماتت أو لا. ف please لا تشبكوهم لأن ما تربطهم أي علاقة. التشبيكة رقم 3، الله يستر. الرحمة please. التشبيكة اللي لا أني لا أنت لا أبوي لا أمي لا fans كيميتسو متقبلينها. حرفيا حتى صاحب التصميم اللي مصمم هاي التشبيكة ما متقبل نفسه. التشبيكة رقم 4. На фанате это жалко, как в кадре уже давно выхожу. Прикол в основе, и очки ловят отражение целого зала. Так что я обнял, потом поцеловал, и я там жду дела, они добавят нам. Они добавят более май, почти по утрам, умоляю, не тоскуй, не скучай, ведь это должна. يا قاضي الحوائج اقضي عليه. حرفيا هاي التشبيكة واللي سوى ال edit، وأنا آسفة على التعوق اللي شفتوه. okay، وصلنا لنهاية الفيديو. كانت وياكم فاطمة الفضائية. تعقيم لعيونكم الحلو. 鬼に向かってもそういうつもりか。 Walking like